السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال. شكرا للناس اللي كيدعموني دائما في القناة، ومرحبا بالناس اللي كيشوفوا أول مرة قناتي صابرين كوكين. نتمنى أنكم ديروا like وتابوناو وديروا زر المتابعة هكا باش نقدروا احنا نواصلوا ان شاء الله بحول الله. بالنسبة اليوم غادي نتقاسم معكم واحد الروتين اللي هو زوين بزاف ومليء بالمفاجآت. نتمنى انكم تتابعوا الفيديو حتى الاخر هكا باش انكم نتوما تستافدوا كيف ما انني انا استفدت. المهم فقنا صباح بكري كيف ما كتشوفوا، انا ماشي في كازا، انا في سطات. مشينا لكازا، نزلنا في كازا فواياجور. هنا جينا واحد القهيوه راكم شفتوا الاسم ديالها حدا كازا فواياجور، فطرنا فيها. الصراحة كتقدم اللي بغيتي ولا فطور complet، والاثمنه زوينة جد مناسبة. الصراحة عجباتني والفطور كان نقي. هنا صابرين في القهيوه اللي حدا ديك البلاصة اللي فطرنا فيها، عجبها هنا هادشي ديكورات وداكشي، وبغات قالت لك حتى هي تصور، ما منعتش. ونيت تشوفوا هاد القهوة حتى هي نقية وزوينه. بعد منها شدينا طاكسي ب5 دراهم لهاد البلاصة سميتها فم الحسن. هاد البلاصة الصراحة مختصة في الطلامط وفي les couettes و les rideaux. الصراحة كثرت من الصراحة لان صراحة عجبتني بزاف. غادي تلقاو طلامط باثمنه جد مناسبة والكوفرليات والتواب د الكوفرليات، وكتاخذوا التواب اللي بغيتو، سوا باردين سوا سخيخنين سوا يعني هكا مزوقين سوا simple، وكتخيطوهم تما وكتديو ريدوات وكتديو كلشي. يعني صراحة هنا الأثمنة ديال التواب ديال les couvrelits بالنسبة لدابا شوية البرد كاين من 800، يعني من 40 درهم حتى ل 2600 وانت غالي. يعني قد ما طلعتي في الجودة ولا في نوعية الثوب كيكون شوية الثمن غادي وكيطلع. اذا هنا كيف ما كتشوفوا معايا وكاين le choix، يعني كاين بزاف بزاف د الاختيارات، والصراحة والله حتى غادي تحتاروا. وحتى تقدري تاخدي الثوب وتخيطيه تما وديري ليه العمارة وتاخدي حتى ال rideau. بالنسبة للناس اللي باغا تفرش لوليداتها هذا هو المكان المناسب. هنا راه هذا الجيم الناس اللي كتبغي دير الكوفرليات ولا كطرز، وحتى بالنسبة للقنادر د الرجال انا بان ليا غيكون مناسب. صافي هنا شوف هاد ال couvrelet شحال كيجي زوين وكيخيطو صراحة باثمنه مناسبة. هنا راه الطليمطات بالنسبة للطلامط كاين من 700 حتى ل 5600 كتخيطي وكل شيء، وكاين le choix، وحتى الناس صراحة تما كاينه المعاملة زوينة. حنا هنا مشينا مع الوالدة باش تختار طليمطات، ولكن كانت باغا غير بيت الجلوس. خدينا طليمطات على قد الحال ب 700 ريال. انا هنا ما صورتش كلشي، علاش؟ لان وصلنا بكري وهما ما كيحلوا حتى 7:30، ما كيحلوا عفوا حتى 10:30. اول حاجة خفت على التليفون، وثاني حاجة كاينين بعض المحلات اللي منعوني انني نصور، ما عرفتش علاش. المهم اللي قدرت عليه راني صورته لكم، شوفوا معايا. حنا كنا مقررين نمشيو لدرب عمر، كاين درب عمر كيسد نهار السبت مع 1. donc هنا جينا هنا لان ما عرفناش شحال غنتعطلوا ولا لا، كان هذا هو السبب. صراحة شوفوا الكليسه شحال زوينة في هذا اللون، ولكن انا من عشاق الاسود، كنبغي اللون الاسود. ان شاء الله ملي نتحول داري لا بغى الله انني نفرش بالاسود الصالون. اذا هادو هو الصراحة هاد البلاصة زوينة بزاف، الاثمنه كاين le choix في الثمن ولا في النوعية ديال الثوب ولا في الزواقات. صراحة كنصح بفم الحسن من كازا فواياجور، كتشدو طاكسي ب5 دراهم. من بعد منها شدينا طاكسي اخر ب5 دراهم للبرانس. جينا للبرانس لهنا سناك امين. الصراحة وصلنا بكري حيت حنا فاطرين بكري، جانا الجوع وبغينا نتغداو بكري. وصلنا لهاد المحل تقريبا 12:30، الدنيا باقا خاويه. غادي تشوفوا معايا المحل ما كاين حتى شي حد، حنا الوالا دخلنا، ولكن مزيانه لان كان كلشي باقي نقي باقي زوين. les salades كاين le choix اللي بغى شي حاجة يعني متنوع. هاد بالنسبة للناس اللي اول مرة كتسمع بسناك امين في البرانس، راه الاختصاص ديالو الحوت، والناس اللي كتمشي دائما لكازا ولا الناس د كازا راه غنية على التعريف. هنا راه باقي كاع ما حطوا كلشي. الصراحة كاين les fritures، كاين الطاجين، كاين les salades بزاف الانواع، كاين حتى بالنسبة للتحليات هي متعده، كاين les glaces، كاين les mousses. الصراحة كاين le choix ومكان اللي نقي. واللي بالنسبة للناس اللي عندهم عائلة ديالهم وداكشي، زعما فضاء اللي هو زوين. انا بالنسبة ليا ماشي اول مرة كنمشي، ولكن دائما كنمشي ليه لانني كيعجبني بزاف وكنرتاح فيه. خصوصا نتوما كيف ما كتشوفوا معايا، كيف ما قلت لكم راه باقي خاوي وفضاء زوين. الصورة ديال سيدنا محمد السادس الله يخليه لينا ويعطيه صحيحته. هنا عجبوني هاد les mini tableaux كنشوف فيهم، بغيت نتقاسمهم معاكم. بصراحة الفضاء زوين ونقي وكل واحد يعني كل واحد وشنو كيبغي يعني وفين كيرتاح. بالنسبة لي انا في الدار البيضاء كنرتاح هنايا. اذا جينا هنا صافي غنعاود نوريكم مرة اخرى هنا les salades. كاينه بايلا، كاين طاجين، ما كيجيبوش لك هكا طاجين هو طيب وهكا وكيقادوا الطاجين يعني، وكيسبقوا la soupe ال sauce اللي بغيتي. زعما صراحة محل يستحق ان الواحد يمشي ليه، خصوصا هكا en famille. صابرين دائما بقات كتلعب مع هاد الحوتات في هاد الكواريو. هكا كنقرب الناس كنقربكم الناس لاول مرة كيشوفوا هاد البلاصة ولا ما عمرهم مشاو ليها. الصراحة محل يستحق بالنسبة لينا حنا، كل واحد اش خدا، ولكن كناكلوا مع بعضياتنا يعني ماشي بالضرورة. هنا راه كيجيبوا لك la soupe ديال الحوت، وهذه salade اللي خداتها اختي بطبيعة الحال. كاين ال plat ديال الحوت هكا بحال الطاجين ولكن مخلط، يعني بوزروق، ال crevettes، ال sardines، merlan، كاين بزاف بزاف اللي بغيتي. وكاين بطبيعة الحال الطبق ديال اللي قلت لكم ديال المشويات، هكا كتاخذ الحوت مشوي، ولكن كيديروا غني بزاف، يعني فيه الدنجال، فيه الخضار، فيه الروز، فيه بزاف انواع الحوت، فيه ال saumon، فيه بزاف. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا، يعني كل واحد كياخذ حاجة وهكا خدينا من مع بعضياتنا، يعني داز الغدا زوين وخفيف. وبطبيعة الحال التحلية راه كاين les glaces، كاين salade fruits، كاين وحتى les frites اللي بغى les frites و les boissons. اثمنه جد مناسبة. هنا راه خدينا حنا هادو يعني التقاسم، يعني ماشي كل واحد خدا حاجة. صافي من تما خرجنا مشينا la maison Adidas. اختي بغات تشوف باش تريني، خدات شي بياسه. هنا الاثمنه بالنسبة لي انا طالعين شوية، يعني المقدرة الشرائية او القدرة الشرائية ديالي انا ما كتسمحش. هنا اللي كاينه 400 درهم 600 درهم البياسه، بصراحة بزاف عليا. صافي خدات اختي هذا ب 200 درهم، قالوا لا خديتي جوج بياسات كيعطيوك الثالثة، سوا بغيتي جاكيطه سوا بغيتي سروال اخر. صافي خداتو. من بعد منا غادي ناخذ طاكسي، غادي نمشيو لقصاريه السعدي، كاينه في كراج علال، حتى هي طاكسي ب5 دراهم، ولكن فيها les marques، فيها ال plaqué or، ولكن ما خلاونيش نصور. هذا جهدي عليكم ومشاهدة طيبة.